السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية مستوى أولى إعدادي باركور فرانس. إذا غادي نكملو. اعتذر عن داك الفيديو السابق من بعض الوراق، ولكن للأسف تقطع لي الفيديو، وقف لي الفيديو واحد الوقيته، دونك اضطريت نكمل جوج وراق اللي بقاو لي من السيكونس باش ندخل في السيكونس الجاية إن شاء الله. ديك المرة وصلنا في الصفحة 26. Langue utilisée un indicateur de temps suivi d'un passé simple. Je lis, je comprends, je lis l'extrait suivant. Elle était une fois une vieille chèvre qui avait 7 chevreaux et qui les aimait comme chaque mère aime ses enfants. Un jour, elle voulut aller dans la forêt pour apporter quelque chose à manger à ses petits. Elle rassembla tous les 7 et leur dit: Je dois aller dans la forêt. Mes chers enfants, faites attention au loup. دونك هنا من قاعدتي كنقرا النص وكنشرحو. قالك إلي تي فوا كان يما كان واحد النهار، يعني واحد المعزه اللي شارفه اون فيي شيفر كي افي 7 شيفو اللي كانوا الناس بعد الماز كي لي زيمي كوم شاك ميغ ام سي دونك كتبغيهم بحال اي ام كتبغي ولادها. هنا فاش نديرو لانديكاتور دو طون ان جور ان سوار ان مومون بلو تار كيلكو زور بلو تار، هنا كنعرفو بان الحدث غادي تغير، شي مشكله غادي توقع. Un jour, elle voulait aller dans la forêt pour apporter quelque chose à manger à ses petits. مشات للغاب تجيب لهم شي حاجه ما ياكلوا لوليداتها. elle rassemble tous جمعتهم كاملين. elle leur dit، وهي تقول لهم: je dois aller dans la forêt، غادي نمشي للغابه. mes chers enfants، أوليداتي عزاز، faites attention au loup، ردوا البال من الديب لولو. compte de grain. je relève les temps verbaux utilisés. استخرج الأزمنة ديال الأفعال اللي عندنا. après une fois و après un jour، الزمن اللي عندنا تماك. هنا avoir à l'imparfait aucun vouloir au passé simple. علاش؟ فاش قلنا انا était une fois هي chiffre qui avait avoir à l'imparfait و un jour elle voulut le passé simple verbe vouloir. d'accord. دونك هنا شنو قال؟ ديما نمشي على حسب السؤال. قال لك جو روليف، نجبد الافعال الازمنه ديال الافعال اللي مستعملين من بعد ابخي. كما عطاوناش هادي نجبدو الازمنه ديال النص، الافعال ديال النص كلهم ما عطاونا هاديك نحددو لينا. ثانيا j'établis un premier rapport entre les temps verbaux et les parties au début du second. j'établis يعني نأسس الاول تقرير اللي بين العلاقه بالازمنه والاجزاء ديال الكونت. كاين لا chèvre، لا كاين l'imparfait une action longue au passé. au passé simple une action par hasard au passé simple. دونك هنا شنو بغا يقصدوا العلاقه بين الازمنه وبين الحكي، يعني هذوك الازمنه كنستعملوهم. بالنسبه نتوما نورمالمون كتعرفوا باننا لي كونت كندير فيهم لامبارفي كندير باسي سامبل بزاف، هادو ملي كيكونوا بزاف. وبعد مرات كيكون بريزون ولا باسي كومبوزي، غالبا تكون لامبارفي. علاش لامبارفي؟ كنبداو نسردو، كنعاود يعني مشى ودار وتلاقى وسلم وزيد. باسي سامبل واحد لاكسيون اللي تاعي في الماضي بحال لامبارفي، ولكن كتكون خفيفه، يعني شي واحد دغيا دخل، شي واحد طاح، شي واحد تخطف، دونك واحد لاكسيون كيكون قصير. هنا امبارفي اون اكسيون لونغ او باس. لامبارفي هو واحد الزمن يعني تكون طويل في الماضي كنبداو نعاودو ليه. او باسي سامبل واحد لاكسيون تكون باغازار، يعني كان غادي واحد حطابه ولادو باش يجيبو ما ياكلو، واحد الوقت تلاقاو بواحد الغول، ولا واحد الوقت تعدى شي واحد، ولا واحد الوقت هاجمو. دونك هذا هو الدور ديال هذا، هادشي بغا يقصدونا. ثالثا قال لك جو ديجاج لي بيرسوناج سيتي. جو ديجاج هي استخرج، نخرج الشخصيات المذكوره. كاين لا شيفر، كاين لي 7 شيفرو اي لولو. واخا لولو ما هضرش كيتسمى من الشخصيات، هذا مكان. يعني هادشي اللي كاين بالنسبه ديما النص كتقراو مزيان، على الاقل فهمتوا الشخصيات، عندكم صفر ونص نقطه، فهمتوا الاحداث، كان الكونت كتعرفوا باش كتبداو زيدو. دونك انا الشخصيات كان لا شيفر، لي 7 شيفرو المعزه وليداتها 7 اي لولو الديب. رابعا je relève la cause du départ de personne. السبب الرئيس اللي خلى الشخصيه يمشي يقلب على داك الحل. ديما كتعرفوا في الكونت كنكونوا كنهضروا واحد الوقت كيوقع واحد المشكل، ياك؟ دونك هذاك المشكل فاش كيوقع هو اللي كيخلينا
كيخلي الشخصيه الرئيسيه يخرج، سواء الا كان مثلا اب يجيب الولاد ما ياكلوا، ولا إلا مثلا امير كيمشي ينقد شي اميره، على حسب الحكايه، على حسب كل امر شنو كيكون. دونك هنا قرينا النص وفهمتوا لكم مزيان. السبب هو كل شيفر في رابورت كيلكو شوز ا مونجي، بان المدام مشى جيب شي حاجه لقوت الولاد يعني ما ياكلوا، هذا هو السبب. خامسا je relève l'indicateur de temps qui annonce le départ. je relève استخرج مؤشر الزمان كي انونس لو ديبار. فاش نقولوا كي انونس لو ديبار ماشي هو الاول، كنهضروا من بعد فاش دخلوا الاحداث المفاجئه والاحداث اللي وقع، المشاكل اللي وقعوا. كاين هنا ان جور، ها هي عندكم شفتوها ان جور. ديما فاش كتشوفوا ان جور، ان سوار، ان ماتان، كيلكو زور بيتار، ان مومون، ديما كتعرفوا واحد المشكل كاين حاضر، يعني شي حاجه غادا توقع. اوكي. سادسا je précise le caractère brusque et inattendu du départ. يعني نجبدو الخاصية اللي على غفلة وغيرت المجرى ديال القصة، inattendu du départ. سادسا شنو درنا هنا؟ on a utilisé le passé simple dans le texte. علاش كنستعمل الباسي سامبل؟ الباسي سامبل كيغير لينا الاحداث. يعني الا لاحظتوا هنا نعطيكم مثال، الا لاحظتوا هنا في النص احنا كنا كنهضروا في لامبارفي. ها Elle était une fois un vieil chèvre qui avait 7 chevaux. كان يما كان واحد النهار واحد المعزة مسنة وكبيرة كان 7 دهنا، هو لامبارفي. افي ايتي امي. حنا غادي كنحكيو واحد الوقيته وحنا ندخلوا في واحد المشكل، وقع شي مشكل. هذاك المشكل ماش كيجي من الباسي سامبل. دونك ان جور ال فولي، واحد النهار بغات ولا دات ولا تخطفات ولا تنقدات، ولا ديما اللي كنت نشوفوا الباسي سامبل كنعرفوا راه غادي ندخلوا فاش كنشوفوا المؤشر الزمن الباسي سامبل كنعرفوا غادي ندخلوا فشي مشكل. حتى لا مفهوم، انا كنشرح وكنعاود نشرح واخا كنزرب. دونك سادسا اون اتيزي الباسي سامبل، دونك استعملنا الباسي سامبل. هادشي اللي كيدير لنا الحدث الغير المفاجئ ولا غير المتوقع. سابعا je précise le caractère je précise le temps du verbe utilisé après cet l'indicateur. نحدد مؤشر الافعال والازمنه من بعد هذا الانديكاتور. شنو هذا الانديكاتور؟ اللي هو ديال الباسي سامبل. اوكي، يعني با سامبل هنا شنو كاين ان جور، شفتوها باش شنو كاين، ولا با سامبل او فولي اسامبلا، يعني مشى كلشي بالباسي سامبل. داكوغ. 8 جو كونجوغ لي فيرب انديكو با سامبل جو بو. قال لك نصرف هاد الافعال في باساج. قلت لكم كونجوغيزون في الاول مهم بزاف، يبقى معكم حتى للباك، ماشي حتى لاخر العام، يبقى معكم حتى للباك. هنا عطاونا افعال rassemble les premiers groupes ou le troisième groupe. وكيف قلت لكم كونجوغيزون اليوم غدا كيتحفظ، يعني نصرفوا هادو. نتوما كتعرفوا التمرين ديال البريزون باس سامبل اللي هو اي اس ام اتش ار. جو راسامبلي، tu rassembla، il ou elle rassembla، nous rassemblâmes، vous rassemblâtes، ils ou elles rassemblèrent. Vouloir، je volus، tu volus، elle volut، nous volûmes، vous volûtes، elles volurent. تاسعا شنو قال؟ Je note les terminaisons. نكتب les terminaisons de ces deux verbes parce que نكتب les terminaisons ديال هاد الافعال في باس سامبل. قلنا واحد برومي جروب واحد تروازيام جروب، يعني باين الترمينيز، باين العلامه في الظلمه. اي اس ام اتش ار، هذا ديال برومي جروب، ترمينيزون ديال برومي جروب. وبرومي او ديال تروازيام جروب ترمينيزون يو اس يو تي اوت اور. هادو الدراري كونجوغيزون كيتحفظ يعني بالروج ولا كيتحفظ، هادشي خصو اليوم غدا مع التكرار كيتحفظ. ندوزو العاشرة. Je reconstitue les caractéristiques essentielles d'un événement inattendu d'un conte. Je reconstitue، نعاود نركب هادوك العناصر الأساسية ديال واحد الحدث غير متوقع في الكونت. السؤال 10. السؤال 10. Un indicateur de temps un jour
يعني نبغي يقول لك يعني شنو هو الزمن اللي كيخلي هذوك الاحداث كيتغيروا. كيف قلت لكم فاش كنهضروا في لامبارفي كنبداو نهضروا عادي، راه خرج جينيراتور ومشى هو ولادو ومشى وجاب ودار ودار ودار. دونك انا كنحكيو في لامبا، ولكن اون فوا كنذكروا الباسي سامبل كندخل مع مؤشر ديال الزمن لانديكاتور دو طون اللي هو ان جور. كاينين بزاف ولكن عطينا ان جور، تما كنعرفوا بان القصه غادا تتغير. اللي قلت لكم دابا شي 4 المرات لا 5. 10 غادي يكون ان جور. ندوزو دابا الصفحة 27. صفحة 27. Le passé simple ne retient قاعدة. Le passé simple après un indicateur de temps. Elle était une femme qui se désolait de ne pas avoir enfant. Un jour, une de ses conseillères vint et lui montra un minuscule paquet enveloppé dans du papier. دونك هنا كيشرحوا لنا كاين لانديكاتور دو طون. شنو لانديكاتور دو طون؟ انا ماشي هو اون فوا لا فورمول. لانديكاتور دو طون هو ان جور. السوجي دو لا فراز اش كيهضر السوجي هو الموضوع. اون كونسيليير فيرب باسي سامبل. كاين فيرب مدخل لي فيرب كاين باسي سامبل هنا. لي فيرب كاين باسي سامبل فان اي مونطرا. الكومبليمون ان مينيسكول باكي. Je m'entraîne. Je conjugue les verbes suivants en passé simple. صرف هاد الأفعال هادو في الباسي سامبل. quitter premier groupe, deuxième partir, troisième groupe pour aller troisième groupe. je انا راكم عاوتاني عارفين هادو كيف قلت لكم هاد الدراري كونجيزون كيتحفظ عن ظهر قلب ماشي غير فهمها كلنا التراجع عند الساعة يتحفظ. je quittais, il ou elle quitta, nous quittâmes, il ou elle quittèrent. partir, je partis, il ou elle partit, nous partîmes, il ou elle partirent. aller, j'allais, il alla, nous allâmes, ils allèrent. هاد aller كيتصرف بحال برومي جروب، ولكن هو ماشي برومي جروب، هو تخوازيام جروب. بحال هو في التصريف كيتصرف بحال برومي جروب في الباس سامبل. فين وصلنا هنا؟ J'entoure les expressions qui peuvent remplacer l'indicateur de temps un jour. ندور على التعابير اللي كيعوضوا لينا هاد ان جور. هاد ان جور قلنا كتكون في كونت وهي باش كندخلوا للحدث غير متوقع تكون في باس سامبل. دونك هنا اللي بحال هذيك ان جور كاين السودان توتاكو ان ماتان جادي سيبيتمون. هادو فاش كنديروهم كنعرف بان القصه دخلت في واحد تغير، في واحد المشكله توقع وتكون في الباس سامبل. تكون ديما هادو موراهم باس سامبل. وكاينش حاجه تماك اللي ما كتعوضش بحال مثلا اوبارافون اوتروفوا. هادكم كيعوضوش لو مو بروشان ما كيعوضوش ان جور. جو ريانفيستي استثمر. Je réinvestis. Je remplace le vide par l'un des indicateurs de temps suivants puis je justifie mon choix. يعني نعوض البلاصة الخاوية بهاد لي زانديكاتور دو طون سويفون اللي جايين ومن بعد نعلل الاختيار ديالي. Elle avait autrefois Soudan, tout à coup, un matin, et une fois, un jour. Plusieurs réponses sont possibles. بزاف الإجابات متاحين. دونك شنو شبغينا في الاول كانوا كيوريو لنا شنو المؤشرات ديال الزمن لي زانديكاتور دو طون فهمناهم حفظناهم. دابا ولاو ما كيعطيونا النص وحنا كنحطو مؤشرات الزمن. هادشي باقي في البدايه ديال الكونت. يعني مثلا هنا لاحظتوا ان دراغون كي ابيتي دون زي مونتان. مثلا عطاكم جمل بحال هكا نقول ما كتعرفوش فرونسي والو، عطاكم جمل بحال هكا لي شاسور اشنو غديروا؟ غتمشيو للافعال اللي فيهم لامبارفي فيهم باس سامبل. عندكم واحد الطريقه ذكيه مثلا ان دراغون كي ابيتي دون زي مونتان. هاد ابيتاش من فيرب ابيت فاش مصرف لامبارفي مزيان. اريفير باسي سامبل. كيتا باسي سامبل لامبارفي. وحنا عرفنا بان الكونت كيبدا بلامبارفي. فاش كنهضروا شي حاجه كنبداو نهضروا في لامبارفي ومن بعد الاحداث كنديروهم في الباسي سامبل. يعني انت اوتوماتيكمون انا من عقلك يعني واخا تكون جليجه سطل ما عرفتش المهم انت غادي تميز. فاش كنشوفوا هاد لامبارفي هادي التلميذ ديال لامبارفي كنديروا la formule du début de compte. Elle avait autrefois, elle était une fois. هادو ملي كنديرو فاش كنشوفو باسي سامبل قلت لكم كونجيغاسيون كيتحفظ وضروري منه مؤكد واجباري تيبقى تابعكم حتى للباك. فاش كنشوفو هنا اريفير كيتا باسي سامبل ديال برومي جروب
لو بروميي جروب هنا ما كنديروش إي لافي أوتروفوا، كنديرو السودان، جو تاكو، ان ماتان، ان جور. علاش درنا هاد العناصر؟ هاد العناصر هما اللي كاينين ها. ان جور درنا باس سامبل، ترجعت للكونت ديال مقيدشو ديال البيشرون ديال بزاف تلقاو كنبداو بواحد لانديكا دو طون كندخلو في باسي سامبل. هادي قاعده خصكم تحفظوها، يعطيكم النص بحال هكا ويقول لك كمل بهاد لي زانديكاتور دو طون هاد لي فورمين. كتشوف انت الجمله بلا ما تفهم الجمله كاع تفهم ديك الجمله. انت شوف غير الفعل فاش مصرف وتاكد فاش مصرف وراه غادي تحط الجمله